حبوباتي، السلام عليكم. رجعت عندكم. Voilà le gâteau تاعي راهي طابت، راهي ما شاء الله خاوتي. الاخرى راهي مزلها، جات هايلة وجات تهبل ذكر خوتي. شوف كيفاش جات ما شاء الله خاوتي، والله جات هايلة خاوتي. لا يبارك لا يبارك، مازال تزيد الاخرى، والله غير لا يبارك. ذكر خوتي مازال نزيد الاخرى، هاي طيب ونرجع لكم. واش تقولوا؟ لا يبارك في هذه، شتو بعد نقسم. شوفوا ريحه القارص فيها وريحه المزهر، يهبل يهبل خوتي والله العظيم، ريحه المزهر والقارص تهبل يا خياتي. شوف لا يبارك كيفاش جا، وشوفوا لا يبارك هادوك الصغار راهم طابو سخونين، راهم سخونين. ريحه القارص ومزهر خوتي يا خوتي، ما فيهم والو هادوما، غير le beurre ومزهر. هذا ما كان، والفرينه تنوضوا هكا تطيبوا لولادكم يشربوا قهوة بيهم. ما شاء الله خوتي، ما شاء الله. Voilà خياتي، ان شاء الله يعجبوكم، يكونوا في خاطركم ان شاء الله. Voilà خياتي، ان شاء الله يعجبوكم خوتي. هيا ديروا courage، ديروا لولادكم. على بالكم انا ولي قلت نديرهم غدوه خوتي، انا غدوه نخرج parce que c'est samedi، donc نص نهار برك. انا لازم نخرج بكري الصباح باش نخدم شغالاتي، ومن بعد 12 كلشي يغلق. D'accord c'est samedi dimanche c'est bon هنايا. D'accord خوتي، ان شاء الله يعجبوكم، يكونوا في خاطركم. ديروا لي j'aime. شكرا حبوباتي.